بالله من الشيطان الرجيم وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذرني ومن يكذب بها والمكذبين أولي النعمة وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا